She's a Mona Lisa. Coucou les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ اليوم غادي نديرو vlog. المهم كنت جالسة مع الايام بيا، قلت ارا نوض ندير لكم vlog، دوزو معايا هاد العشيه. Déjà الصباح خرجت، كان عندي بزاف ما يتقضى، وكنقول علاش ما درتش vlog اليوم؟ كان عندي بزاف تاع الحوايج ما نوريهم. قلت mais c'est pas trop tard، معليش نوض دابا ندير لكم هاد ال vlog، حيت عندي هاد العشية هادي عندي فيها بزاف ما يدار. دابا راها الساعة 7، يلاه ود المغرب. الجو في وجده حالته، عرفتوا واحد الجو، واحد الريح، واحد الغمة والشتا بغات تصب وما كتصبش. يلاه دابا صبت غير شويه. المهم الجو برا حالته، وانا قلت نوض. كنت غير متكيه حيت جاني النعاس، الجو قنطني. نضت كليت واحد دانونه باش وكليت تمره باش ندير l'énergie، وقلت نوض خاصني نجمع الروينه، حيت كيف ما شفتوا في ال vlog اللي قبل يلاه كي رحلت صوبت غير الحوايج الاساسيين والبيت. هاد la chambre هادي ديالي ديال الخدمه، وما راكم تكونوا كتشوفوا هادشي اللي كتشوفوه في انستغرام، هذا stock ديالي، غير هو اللي استفت غير السلعه. اما شوفوا هنا البيرو الروينه، دوك les valises كاينين هنايا شي كراطن. المهم راه كاينه الروينه. غادي نوض نجمع هاد الشيء، غادي نصاوب العشاء، غادي ندير سوشي. خاصني ن attaquer هاد الحوايج هنا، وغادي نقلب لكم الكاميرا باش نوريكم مزيان. دابا في الباب في الدخله. المهم هذه هي la chambre ديال الخدمه، راها مرونة. شوفوا هذيك ring light شعلها باش كتزيد لي الضو. باقية الروينه تما، الكراطن، داكشي ديال l'emballage. هذيك la valise خاصها تخوا، خاصها تمشي، ماشي ديالي ديك la valise، ديال ماما، كنت جبتها غير باش عمرت فيها حوايجي. شوفوا هنا، شوفوا هنا، شوفوا هنا، هادو اللي كنت وريتكم في الفيديو اللي قبل، كنت جبتهم من ايكيا باش نجمع فيهم الحوايج ديالي. بلاتي سالي الودان. كنهضروا على هاد les rangements هادو، عرفتوا شحال كينفعوا ديال ايكيا؟ انا جبت غير زوج، ندمت حيت ما جبتش بزاف، وايكيا ما كايناش في وجده، ايكيا كاينه غير في كازا. معليش نرجع المرة الجاية ونجيبهم، ولا نشوف شي واحد اللي يجي، شي وحده اللي تجيبهم لي من تما. هادو انا كينفعوني باش كنجمع هادي الا كانت عندي شي commande مغيزيرفيا، بحال اللي كيخليو avance وكن réserver لهم les commandes ديالهم. ها هما هنايا كلشي مجموع. باقي عاد هادي boîte خصني نسدها، وانا هادي boîte ما عنديش نقدر نحطها في شي بلاصه، ولكن كيكونوا غير les sachets هادو كيكونوا غير هنا في وجده، كنحطهم هنا. Les boîtes هادي ديال خديجه، الا راكي تشوفي في هذا الفيديو، هذه ديال خديجه. باقي عاد خصني نزيد لها واحد البارفان ونسدها لها باش نصيفطها لها لمراكش. وهنا كندير الحوايج، بعض المرات كيكونوا عندي des articles كنعطيهم cadeau فاش كتكون شي وحده دوزت commande كبيرة هكا، de temps en temps كنهز حاجة وكنديرها cadeau، حيت عندي des articles كيكونوا عندي des produits عندي غير محطوطين، بحال مثلا هادو كنت هادي شحال كنت جبتهم من avant، كاينين عندي هادو، كاين هادو، كاين هاد Sudocrem. كل ما كتكون عندي شي حاجة زايدة كنديرها هنا، فاش كدوز شي وحده شي commande كبيرة كندير لها cadeau. Voilà. المهم انا غادي نحاول، خصني نخوي هاد البيرو. هادو الورق هادو عندي هادو هنايا عندي ورق ديالي تاع الخدمه، les listes اللي كندير فيهم les commandes. كندير واحد liste ديال كل شهر، عندي هنا وعندي هنا هاد الورق. هادشي هو اللي راه داير لي البرزاطه في مخي، مبرزطني، هو اللي معكزني على التخمال اصلا. غادي نحاول دابا، خصني هاد الورق كاملين خصني نختار اللي نسحقو يبقى، اللي ما نسحقوش يترمى للصلاح. Oups، غادي نطيح. المهم هنا ها هما هنايا هاد les feutres، هادشي ديالي تاع الخدمه. هادي ثاني هادي commande ديال واحد السيدة اللي خاصني نزيدها لها مع واحد les articles واحد اخرين ديالها ونديرهم لها في boîte. هذيك غادي تمشي للرباط، ديال دنيا، الا راح تشوف هذا الفيديو. وهادو هنايا كيكونوا les reçus ديال الامانة اللي كنصيفط بهم كاملين، كندسهم ما كنرميهمش. باقي تاني هاد الكرتونه حتى هي فيها بزاف تاع الحاجات. هادو راني دساهم باش نهضر لكم على produits finis، وعندي بزاف تاع الحوايجات وحدين اخرين باش ندير لكم فيديو ديال produits finis. المهم راه هنايا دار روينه. دابا جيت الكوزينة باش نصاوب السوشي. كاين الروز، هذا الروز ديال السوشي راه كيتباع، كتلقاوه في مرجان، في كارفور. سلقتو، المهم كديروا فيه الماء وكتخليوه حتى كيطيب، الملح وصفيتو. كتحتاجو السوريمي، نتوما كتعمروه باش ما بغيتو. انا غندير فيه سوريمي جبلي، l'avocat. هادو غادي نخلط بهم الروز، هاد الزيت ديال السمسم ولا زيت ديال الجنجلان، وهاد الخل ديال السوشي، وهذا ورق النوري اللي غادي نعمر فيه. ونشد دابا هذا الروز، déjà صفيتو، فيه الملح، غادي نزيد عليه الخل ديال الروز. غادي ندير تقريبا جوج معالق هكا. الزيت ديال السمسم تلقاوها في كارفور، في مرجان. غادي ندير بحال هكا، صافي، وغادي نخلط. دابا هذا غندخلو الثلاجة نخليه يبرد، نحتاجو بارد. غادي نبدا نوجد بداك الشيء اللي غنعمر به في الوسط. انا غندير الخيار، l'avocat، سوريمي وجبلي. غادي نوريكم كي غادي ندير نعمرو هادشي كامل. غادي نوجدو، نقشرو، نقطعو طراف. هنا درت لكم la voix off حيت الفيديو جات طويلة وقطعتها، قلت ندير لكم la voix off. كنت كنوريكم ورق النوري هذاك اللي كتعمروا به السوشي، غتلقاوه في كارفور. المهم بعدا في مرجان ما كاينش، في اسواق السلام صراحة ما عارفاش، عمري قلبت عليه تما. انا بديت كنقاد داكشي ديالي، حطيت ورق النوري. normalement كتكون واحد الزربيه لتحت، انا ما عنديش ديك الزربيه اللي كيحطوها لتحت. عاد كتحطوا فوقها ورق النوري وكديروا الروز. انا درت جبلي، درت سوريمي والخيار و l'avocat. déjà راه ال potager كان نقي ومسحتو. normalement كيف ما قلت لكم كتكون واحد الزربيه من التحت، راه كتباع عند اللي كيبيعوا هاد الشيء ديال السوشي، mais انا ما عنديش. هي كتسهل الخدمة شويه، انا كنخدم غير بيدي. فاش كنعمر داك الشيء كامل كنحاول انني نلويه وكنحضي معاه من الجناب باش داكشي اللي عمرت به السوشي لداخل خصو يجي لداخل، ما يخرجليش على برا، والروز هو اللي يجي داير عليه. المهم نتمنى تكونوا فهمتوني. شوفوا الطريقة كيفاش كندير، كنلويه، كنزيرو مزيان من الجناب باش حتى شي حاجة ما تزلع، وباش تاني خاصو يجي مزير. خاص داكشي اللي يجي معمر به السوشي لداخل يجي مزير، ما يجيش هكا في الساعة يتحل لكم. واخا هكا انا الصراحة جاني شوية مرخوف، عيت ما ندبس معاه، ولكن mais bon بعدا جا زوين. l'étape اللي شوية صعيبة هي l'étape ديال التقطاع ديال السوشي. اولا خاصكم الموس يكون ماضي، sinon مضيوه ويكون نقي، وكتفزقوه بالماء حيت هو لداخل كيكون عامر بالروز، داكشي كيكون معلك كيبقى كيلصق في الموس. donc ما بين كل تقطيعه وتقطيعه خاصكم تفزقوا الموس وتنقيوه. انا دابا حيت والفت معاه ولا كيجيني ساهل، ولكن في ال départ كنت كل ما كنبغي كندير كنقي الموس مزيان وكنتاكد بانه ماضي باش كيجيو التقطيعات مزيانين. ها هو كيفاش كيجي، الصراحة كيجي بنين. بالنسبة لجوج ديال الناس انا كندير 4 ديال ورق النوري كنعمرهم، كيقدنا حنايا جوج ديال الناس. صباح الخير. اليوم الغد ليه. المهم غادي نحاول انني نزكي باش تبقاو تسمعوني حيت كتقولوا لي ديما راه ما كتسمعوكش مزيان. اليوم الغد ليه. البارح ما صورتكمش بزاف ديال الحاجات، عرفتوا ديك البيت باش نقيتها ودوك الورق، عرفتوا شنو جمعت وشنو رميت داكشي والله العظيم الا عياني. درت العشاء ومن بعد تحت KO، صافي تحت KO داك ما قدرت ندير والو، كان باقي شي حوايج كان خصني نديرهم ما قديتهمش. نعست. اليوم الصباح ثاني فقت غير فطرت ورجعت لبلاصتي، سديت السرجم باش كملت لكم المونتاج ديال الفيديو اللي غادي يتحط قبل من هادي. المهم الفيديو اللي غادي تكونوا déjà شفتوها، هذيك المونتاج ديالها شي سيمانه وانا كندير لها في المونتاج، قلت ماشي ساهل باش نلصق لكم 10 ايام في فيديو اللي شفت فيها 16 دقيقة ولا 15 دقيقة اللي جات الفيديو ماشي ساهل. سديت. السراجم وجلست كندير اللي كان dérangeني في ديك الفيديو هي la voix off، حيت ما كنتش كنهضر في الفيديو، كنت درت لكم فيها la voix off. داكشي علاش كان خاصني سكات. كملت لها المونتاج ديالها دابا عاد ساليتها الظهر، دروك عاد غادي نبدا. خصني نجمع البيت، نبدل الغرفة تاع المسايد والغرفة ديال الناموسيه وداكشي كامل. ومهم غادي دوزو معايا هاد الصباح. هذه هي la chambre ديال الخدمه. المهم راه خويتها، هادوك تما les valises خصهم يتجمعوا في البلاكار يطلعوا الفوق وصافي. هنايا المهم راه خملت كلشي، داك الورق وداك الشيء اللي كان معصبني. كانت هاد البلاصة هنا عامرة بالورق، اللي رميتو رميتو واللي نحتاجو راني درتو هنايا في هاد المجموعة. هادو حتى هما هنا راه ستفتهم، ستفت فيهم كلشي داكشي اللي كنحتاج. هداكشي اللي كنحتاج، هادشي اللي كنحتاج في l'emballage حطيتو حدايا. وهادو des commandes ديال الناس اللي خصني نجمع دابا emballer باش يجي عندي livreur يديهم، هو اللي غادي يوصلهم لي للامانه. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Character. Hello، عرفتوا دابا شحال الساعه؟ راها المهم راها 7:30. كملت ال vlog قبيله. المهم قبيلة حبست التصوير حيت درت الغدا، تغديت، وانا مور الغدا كيجيني النعاس، مور الغدا ولا مور العشاء صافي ما كنقدش، كيجيني النعاس. تكيت شويه، من بعد خرجت مشيت ل Cash Plus، كان خاصني نتيري منهم شي فلوس وهي والتجاري. المهم هادوك مشيت، كنت خاصني نخرج شي فلوس ديال شي بنات كانوا فيرساوهم. جيت بقيت خدامه كنجمع les commandes، جاو عندي شي بنات هنايا خداو les commandes ديالهم وراني غير جالسه. بلاتي غادي ندير les chats. قلت راني دايرة كنتفرج في سناناس. كنت جالسة هنا كنجمع les commandes وجبت ال matériel باش، المهم ها نتوما، جبت ال matériel باش ندير vernis permanent. نقلب لكم الكاميرا. المهم هادي ring light راني شاعلها غير باش كي نبدا نصور لكم يبان لكم مزيان. عندي هاد ال matériel شريتو العام اللي فات، ومن العام اللي فات ما خدمتش به حيت بقيت شريت ال matériel ومن بعد بقيت كنمشي للصالون. قلت علاش لا، خليني نتعلم نصاوب ال permanent بوحدي. Déjà كنت كنصاوبو بوحدي ودابا ضفاري راهم طوال، قلت نقادهم. المهم l'appareil ها هي الكابل ديالها، هاد les solvants، هذا la lime، هادي ديك اللي كيديروا بها الضفار. المهم ال matériel كامل وال vernis permanent. هادو عندي هاد كاني، صراحة la qualité ديالها ماشي شي حاجه، داكشي علاش كنت كنديرو كيتقشر، mais غادي نديباني راسي، نديرهم حتى من بعد ونشري des couleurs بحال Semilac ولا هادوك la qualité ديالهم زوينه، ونبقى نصاوب بوحدي في الدار، منها بعدا باش نتلف الوقت ومنها بعدا اختي ما يتقامش غالي. Mieux pour agrandir votre univers. Après, avec des crayons pour les sourcils, gel à un primer hydratant qui convient à tout le monde. Ouais, c'est peut-être le produit qui peut le mieux dans les make-up c'est pas ça le plus important. En fait, ça c'est vraiment. شفتو ها راني درت عرفتو شنو؟ صوبت غير يد وحده وكان عيا. علاش؟ حيت الضو ديال ال ring light كيوجعني في راسي، كي كنبقى جالسة و concentrée كنعيا بزاف. donc اليد الاخرى حتى الغدا وندير هكا، نلقى الاعذار. المهم حتى الغدا وندير اليد الاخرى. هذه غير يد وحده. هاد كاني صراحة la qualité ديالها ماشي شي حاجه، surtout هاد la couleur هادي البيضة ما كتبانش في الساعه. خاصني دابا درت 3 couches وباقي عاد، شوفوا ما جاتش زوينه. كان خاصني ناخذ شي couleur وحده اخرى باش تبان. المهم راكم فاهمين، باش تبان هكا موحده، ما يبانوش هاد الخطوط هادو. هاد ال couleur blanche واخا هكا كتبان شوية transparente. المهم انا صاوبت هاد اليد وغدا نصاوب اليد الاخرى. دابا غادي نوض. شوفوا، كنتفرج في سنة ناس نهار كامل وانا كنتفرج فيها. واش كيعجبوني les vidéos ديالها طوال وكنخليها تهضر وراني كنقضي شغلي، كنتونس معاها. Bon دابا غادي نوض باش ندير نصاوب العشاء. غادي نصاوب سباغيتي ب la sauce bolognaise. جات في خاطري، عرفتو جات في خاطري، البارح ما درتهاش. اليوم غادي نوض باش نوجد بعدا، déjà نبغي نوجد معكم la sauce. هاني صاوبت la sauce، ما صورت لكمش لحقاش تليفوني سخن، ما بغاش يشعل ال flash و déchargé. نهار كامل وانا خدامه به التليفون، كنخدم به وكنصور لكم به، تليفوني هبل. اصلا هاد التليفون هذا راه خاصو يتبدل. صاوبت la sauce، درت فيها الكفتة، الطوماطيش، الرند، داكشي كامل، وسباغيتي ما لقيتش عندي بزاف، لقيت عندي غير شويه، حتى يجي محمد بلاتي ويجيب لي سباغيتي ونسلقها في الساعة باش نخلط هادشي كامل وندير معاها ال fromage. Je pense غنسالي معكم هاد la vidéo هادي هنايا. عرفتوا شنو؟ قبل ما نسالي هاد la vidéo غادي نبارطاجي معكم هاد البلازر اللي كومونديتها على واحد la page، حيت déjà كنتو سولتوني في انستغرام، كنت صورتها لكم في انستغرام وسولتوني وقلت نبارطاجيها معكم حتى هنا في يوتيوب. انا هاد الحوايج ديال زارا، ديال المهم داكشي ديال الكسوا، زارا، بيرشكا، les parfums originaux، كاع داكشي اللي ديال l'Europe، كنكوموندي على واحد السيدة هي كاينه في l'Espagne وكتكلف كتجيب لي كلشي، كتجيب لي اي حاجة بغيتها من برا، حقاش دابا زارا ديال المغرب وزارا ديال برا راه ماشي la même chose، كتكون la qualité مختلفه، وحتى الثمن ديال زارا المغرب كتكون طالعه. انا هذه خديتها بثمن très très raisonnable على Ladies Fashion، على وسيله. هيا نخليكم هنايا هذا انستغرام ديالها و numéro التليفون ديالها، وراه كدير la livraison في المغرب كامل. المهم اي حاجة بغيتوها من l'Europe، سواء كانت روايح، صيكان، كسوه، اي حاجه، اي حاجة بغيتوها من برا كتجيبها لكم، والثمن عندها très très raisonnable حتى le service. المهم هما راه كيجلسوا ديك 2 سيمانات، 10 ايام، على حسب كل مره، على حسب كيجلس l'article باش يوصلكم. اهم حاجة هي كتوصلكم واحد الحاجة originale والثمن ديالها raisonnable. و شوف هاد البلازر الصراحة تستاهل، راني déjà كنت جربتها، كتجي واعره، كتجي واعرة في اللبسه ديالها.